تناولت عدد من الصحف العالمية اليوم الشأن المصري على الصعيد الاقتصادي، حيث أشادت وكالة رويترز للأنباء بالتقدم الذي أحرزته مصر في مجال الإصلاحات الاقتصادية في استعراضها الرئيسي الثاني لبرنامج القروض في البلاد. كما ذكرت إيجيبت توداي أن مصر تتمتع باحتياط احترازي قوي يدعم قدرة اقتصادها على مواجهة الصدمات الخارجية، حسب ما ذكر رئيس بعثة صندوق النقد الدولي من أجل مصر. وجاء في انترناشونال مونري فوند بعد أكثر من عام من إطلاق برنامج الإصلاح الاقتصادي كان نمو الناتج المحلي الإجمالي في ازدياد. قلصت الحكومة عجز الموازنة وعائدات السياحة والتحويلات أخذت في النمو، وتمت إعادة بناء احتياطيات البلاد من العملات الأجنبية، وقد ساعد تعويم الجنيه والخطوات الأولية لتحسين مناخ الأعمال على تعزيز النمو الحالي. كما قامت مؤسسة ستاندرد اند بورز للتصنيف الائتماني برفع النظرة المستقبلية للاقتصاد المصري إلى إيجابي، باعتباره خطوة مهمة لتدعيم الثقة في برنامج الإصلاح الاقتصادي المصري، وهو ما سيساهم في جذب مزيد من الاستثمارات الأجنبية لداخل البلاد وخفض تكلفة التمويل لكل من الدولة وكافة المؤسسات، بالإضافة إلى القطاع الخاص. وكانت مؤسسة ستاندرد اند بورز للتصنيف الائتماني قد أعلنت في نوفمبر الماضي عن قيامها بمراجعة النظرة المستقبلية للاقتصاد المصري من مستقر إلى إيجابي. وقالت وكالة مودز للتصنيف الائتماني الخميس الماضي أن قرار الحكومة المصرية برفع أسعار الوقود مؤخرا يعد عاملا إيجابيا للتصنيف الائتماني لمصر، واعتبرت الوكالة أن هذا القرار سيساعد مصر في الوصول لمستهدفاتها بعجز الموازنة إلى 8.4% من الناتج المحلي الإجمالي في نهاية العام المالي المقبل، والذي من المتوقع أن يصل هذا العام المالي إلى حوالي 9.8%. هذا وتعد هذه الإشادات المتتالية من مؤسسات اقتصادية دولية خير شاهد على أن مصر تسير بالطريق الصحيح نحو تنمية شاملة لم تشهدها على مدار عقود عديدة.